السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات ام الاولاد. اليوم جبت لكم gâteau prestige ما شاء الله، يعطيكم كمية ما شاء الله عليها. نبداو على بركة الله، بسم الله. هنا عندي 250 غرام زبدة طرية بحرارة الغرفة، شوفوا راني رافده 250 غرام. نسجل لكم البنات لاكام باش تشوفوا. هاد الحلوة بنينه البنات وتقطع لكم كمية ما شاء الله، تعطيكم كمية ما شاء الله. هنا عندي راكم تشوفوا 100 غرام تاع سكر glace، 100 غرام تاع سكر glace. نطربوهم البنات بال batteur، طربوا الزبدة مع السكر glace، طربوهم مليح مليح. شوفوا حتى تدخل معايا هذاك السكر glace، يدخل مع الزبدة. عفوا لا البنات، تزيدوا مع هذيك الكريمة، نزيدوا معاها بيض وصفار بيضة، حبه بيض وصفار بيضة، ونعاود نطربوا الخليط تاعنا، نعاود نخلطوه مليح مليح. هاد les tartelettes، les barquettes، ماشي les tartelettes البنات، يجيو بنان. ماشي شرط تعملوا البنات كيما راني نعمل انا، تعدوا تعملوا هاد les tartelettes وتعمروهم بال Nestlé غير هكداك. وهنا البنات زدت 3 معالق كبار تاع مايزينا. هنا البنات ما حبيتش نقطع لكم الفيديو، حبيت تشوفوا غاية. وهنا عندي او كنت حمصته وطحنته، تعملوا 3 معالق كبار تاع الاو. تشوفوا البنات كلشي عاود عملته مع بعض. نزيدو هنا معلقه تاع كاكاو البنات، كاكاو ماشي المر، كاكاو البني. وتباطيو كلشي، عاود نخلطو كلشي بالطراب. شوفوا العجينة ما شاء الله، هذه قبل ما نعكرها. شوفوا البنات كي شريها تبان ما شاء الله. سمحوني البنات هنا على الاضاءة، انا كنت صورت لكم هاد الوصفة في الليل، كنت صورتها في الليل، وشايفين الاضاءة تاع الليل ماشي كيما النهار. انا toujours نحاول نجيب لكم الوصفات، نحاول نشارك لو كان نكون حتى في النص الليل ونعمل لكم الوصفة. هنا البنات تعملوا الفرينة، تعملوا الفرينة تاعكم وتخلطوا. نعت تحصلوا على عجينه، شوفوا طرية. بنات، ماشي طرية بزاف، عجينه شويه. هنا جبت هاد les moules تاع les barquettes شو صغيورين. اللي حبت تبدل ال moule تبدل البنات، ماشي شرط هادو، انا وريت لكم هاد الموديل، وانتم لكم الاختيار، اللي حبيتو تعملوها عملوه. انا toujours نشارك معاكم الوصفة وانتم عندكم الاختيار. هنا تخدموا العجينة تاعكم في ال moule. نحيو هذوك الزوائد، نحيوهم، نسقدوها لديك الحبة، نفينيوها غاية البنات. هاد الوصفة هادو تاع les barquettes البنات يجيو يتفرفروا بحدهم ما شاء الله. ماشي يعني نقول لكم يتفرفروا بحدهم تحسبوا تنحيوهم من ال moule يقعدوا يتهرسوا، لا البنات ما يتهرسوش معاكم. المعنى تاعي انه كي تقسموهم هشاش ما شاء الله، ما شاء الله يجوا شابين. تشوفوا البنات خدمتها لكم غير بشوية باش تشوفوا كيفاش تجي. هنا تأبوهم في الوسط البنات. شوفوا ما شاء الله، هذه قبل ما تطيب ريها تشهي، قبل ما نطيبوها ريها تشهي. هنا كملت معاكم كامل العجينة، هيا هذه كيفاش جات. تكونوا مسخنين الكوشة البنات درجه حرارة 180، ويطيبوا من فوق من تحت. هنا عملت هذوك les moules تاوعي، عملت 50 حبه البنات. وهنا العجينة اللي بقات لي مشيت نعمل بها القاعدة. تخدموا البنات، تخدموا les moules وتخليو شوية تاع العجينة باش تعملوا بها القاعدة باش نبلعوا بها. تما البنات كي تخدموا ما تعملوش العجينة كامل تخدموها في les moules، العجينة تقسموها على زوج، وحده نعملوها في les moules ووحده نعملو بها القاعدة. بهذوك الرشم تاع les barquettes اللي رشمت بيهم، اللي خدمت بيهم، نرشم بيهم الصابلي. راكو تشوفوا نرشم بيهم هذيك القاعدة اللي نبلعو بها les barquettes تاعنا. تشوفوا انا البنات راني نسعفها باش نحيها. علاش رشمت لكم بهاد les barquettes؟ كاين بزاف اللي ما متوفرش عندها ال moule، تقول لك خصني moule ما عنديش ادو. انا نعطيكم هاد الطريقة ترشموا بها. شوفوا كيفاش يجي هاد الصابلي تاعنا بنفس العجينة اللي خدمنا بها les barquettes باش نعملوا بها القاعدة ونبلعوا بها les barquettes تاعنا. هنا سخنوا كوشة ونطحيهم يطيبوا. هنا جيت نحضر معاكم الحشوه. هنا عندي gaufrette مطحون، كنت طحنتو gaufrette، وعندي كيلة تاع او كيلة تاع gaufrette وكيلة تاع او. شوفوا البنات، عملت كيلة gaufrette فتتو وطحنتو، وعملت كيلة تاع او. هاد المقادير اللي عطيتهم لكم البنات يخرجوا لكم 50 حبه، وتعكروها البنات بطوفيه كراميل. حشوه تاعنا هادي نعكروها بطوفيه كراميل. شوفوا البنات كيفاش جات معايا الحشوه. شوفوا ماهيش جارية بزاف البنات وماشي قاصحة، نص نص. هما les barquettes تاوعي راهم واجدين، شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله. هنا عندي طوفيا كراميل. نعمروا البنات هذوك les moules تاعنا، نعاود نزيد نقص la poche تاعي راها شوية صغيرة. البنات هاد العبار اللي عطيته لكم هادو يخرج لكم 50 حبه، وتدخل معاكم ابسط تاع الطوفيا باش تعكروا الحشوه وباش تعملوا في les moules، تدخل معاكم ابسط. هنا نعمرو دوك les moules، تعمروهم مليح البنات. نعمرتهم كامل. نعملو دوك الحشوات تاعنا، نعملوهم تبلعوا بيهم، تبلعوا غاية باش داك الكراميل تاعنا ما يخرج لناش كي نقلبوا الحبة. راكم تشوفون البنات تبلعوا غاية على داك الكراميل تاعنا باش كي نقلبوا الحبة تاعنا ما تسيحش، كراميل يقعد لداخل. هنا بعد ما عمرتهم كامل البنات، راكم تشوفوا عمرتهم كامل. هنا هو دا شوفوا القاعدة اللي طيبتها الصابلي، شوفوا كيفاش جاو هما هادو نبلع بيهم البنات. هنا عندي عسل، تقلبوا ديك الحبة تقلبوها على الصابلي تاعنا تشوفوا، وتدهنوها بالعسل، ما تكتروش البنات، هنا تدهنوها بالعسل. كتشوفوا البنات ندهنوها ونرمدوها. دوك نقول لكم هاد الخليط تم فيه، شوفوا ترمدوها. هاد الخليط عملت فيه gaufrette، وعملت فيه feuilletine، عملت فيه la feuilletine باش تعطينا ديك التقرميشه تاع ال gaufrette مع ال feuilletine، تعطينا تقرميشه البنات. شوفوا البنات كيفاش جا ان شاء الله. نعاود نزيد معاكم حبه، شوفوا تقلبوها على داك الصابلي تاعنا. مهم البنات غير الحشوه تاعكم كي تعملوها بلعوا غاية على داك الكراميل باش كي تقلبوا الحبة هكذا ما يخرج لكمش في الاطراف، هذوك الجوانب ما يخرج لكمش. وما تكثروش البنات العسل باش ديك هذه اللي حنا نرمدو فيها هذيك feuilletine وال gaufrette باش ما يطراوش معانا، تقعد هذيك ال croustillant تاعهم. ها البنات انا طحنت هنا gaufrette مع ال feuilletine باش راني نرمد به. هنا التزيين اختياري، انا فضلت نعمل هنا خطوط هكذا. ان شاء الله البنات يكون عجبكم، وان شاء الله تسيو الوصفة. والله يا البنات ما داق ما شاء الله، بنه ولا اروع. نقسم لكم حبه تشوفوا كيفاش يجي من الداخل، تشوفوا الطراوه تاعو تاني. شوفوا ها نقسم قدامكم تشوفوا كيفاش طري، شوفوا الخدمي بوحدو هوا تفتت. شوفوا الطراوه البنات، شوفوا ديك الكراميل كي ريها سايحه والحشوه تاعي كي ريها، شوفوا ما شاء الله. والبنه يا البنات ما شاء الله. ان شاء الله تجربوه وتخليوا لي تعليقات تاعكم وتدعمونا باللايكات البنات، الله يحفظكم دعمونا باللايكات ويعطيكم الصحة البنات.